فيلم وحكاية نخصصه اليوم لفيلم الأرض للمخرج المصري يوسف شاهين. يوسف شاهين كل العالم أصبح يعرف يوسف شاهين بعدما حاز على السعفة الذهبية لمجمل أفلامه بكان في نهاية 1999. بطبيعة الحال يوسف شاهين انتقل إلى أمريكا لدراسة السينما، وهو ابن الإسكندرية، وهو الأسكندراني حتى النخاع. انتقل لقراءة التشخيص والتمثيل لأنه كان يحلم أن يكون يوما ما ممثل، إلا أن الحظ سيكون بجانبه وسيخوض غمار السينما كمخرج ثم كمنتج ثم كممثل إلى غير ذلك. يوسف شاهين بطبيعة الحال كان حلمه حلم جل المثقفين العرب في بداية الخمسينيات، لما جاءت طفرة الثورة الاشتراكية بحلول الضباط الأحرار في سدة الحكم ابتداء من سنة 1952، ثم حلول وبروز نجم عبد الناصر، جمال عبد الناصر، كقائد وكزعيم عربي آنذاك. قبل أن يؤمم السينما جمال عبد الناصر لما قدم إلى سدة الحكم، كانت السينما تعيش على تجربة فريدة من نوعها، هي تجربة استوديو مصر التي أسس لها طلعت حرب سنة 1935. قبل طلعت حرب الكل يعرف أن المرأة المصرية والمرأة الأجنبية المقيمة بمصر، اليونانية والتركية، هن اللواتي أسسنا لبدايات السينما في مصر. 1923 بطبيعة الحال فيلم قصير باش كاتب، أول فيلم مصري، ثم ستأتي أفلام كثيرة، وداد، ثم موجة الأفلام الموسيقية التي اشتغلت حول نجم الغناء والطرب، فريد الأطرش، عبد الحليم حافظ، أم كلثوم، محمد عبد الوهاب. هذا الرباعي شكل طفرة كبيرة، نوعية كبيرة جدا. البعض فيهم صور 10 أفلام، البعض صور حتى 14 فيلم، حتى أن البعض فيهم أصبح أيضا منتج كفريد الأطرش وغيره. هذه الطفرة من السينما التي ستغزو العالم العربي ثم إفريقيا ثم آسيا لن تتوقف عند هذا الحد. فالسينما التي كانت تحاول استلهام السينما الإيطالية، تيليفونو بلانكو، ثم السينما الهوليودية بنقل أحداث، نقل شخصيات، ستخضع لتغير كبير على أيدي 4 كبار مع الثورة، وهما حسين كمال، توفيق صالح، صلاح أبو سيف، ثم يوسف شاهين. هؤلاء ال4 وغيرهم سيشتغلون على سينما مختلفة، سينما عندها نغمة ومسحة اجتماعية. هذه المسحة الاجتماعية ستبدأ سنة 1939 مع فيلم العزيمة لكمال سليم، إلا أنها ستتطور وستنبثق في بلورة جديدة من خلال هذا الروسيت الجديد التي سيقدمها أحد كبار السينمائيين العالميين، وهو يوسف شاهين. يوسف شاهين سيرافق وسيجاور الثورة التي ثورة الضباط الأحرار ابتداء 1952. هو أول فيلم ديالو كان في 51 بابا أمين، ثم الأفلام بعد الثورة ستكون لها اللمسة الاجتماعية، ثم ستكون لها حتى لمسة ثورية في بعض الأحيان. سنشهد ذلك في صراع في الوادي، في البادية، ثم في المدينة، فجر يوم جديد، ثم سيهلل وسيمدح القائد الزعيم جمال عبد الناصر في فيلم مثل الناصر صلاح الدين، لأنه كان يرى فيه ما كنا نرى نحن في صلاح الدين الأيوبي كقائد عربي ومسلم، قضى على في القرن الثاني عشر على ملك إنجليزي شرس قلب الأسد إلى غير ذلك. ثم هو كان يرى فيه هذاك الرجل الذي سيغير المجتمع وسيصلح من أحوال الكادحين، بالأخص لما قدم مسودة الإصلاح الزراعي. بطبيعة الحال هذا الإصلاح لن يتم كما كان يتمناه الجميع،
بل سيشكل خيبة أمل لمجموعة من المثقفين والمفكرين، من بينهم طبيعة الحال صلاح أبو السيف وغيره الذي عمل على الفيلم الاجتماعي الحارة إلى غير ذلك، ثم على يوسف شاهين الذي سيشتغل أيضا في المدينة وفي القرية على تيمات مختلفة، ابتداء من الأرض بطبيعة الحال نموذج حقيقي لصراع الأسياد والفلاح الكادح في مصر آنذاك، رغم أن الفيلم مستوحى من رواية عبد الرحمن الشرقاوي الذي كان صحفي وكاتب بمجلة روز اليوسف. سيشتغل يوسف شاهين مع حسن فؤاد حول سيناريو هذه الرواية التي أخذت من عنصر الماء والأرض عنصرا دراماتيكيا سيحوم حوله مجموعة من الشخوص، مثل شخصية محمد أبو سويلم، وهو الثوري الذي حارب الإنجليز ودخل السجن وتعذب إلى غير ذلك، بجانب رفاقه في الدرب الحاج حسونة وهو خريج الأزهر، الفقيه خريج الأزهر، ثم شخصيات أخرى الشيخ باشي، الشيخ حسن ومجموعة أخرى، محمد أفندي وهو المثقف، الرجل الذي درس في الكتاب ثم درس في القاهرة ويعرف كيف يروح ويأتي إلى القاهرة ثم يعود للقرية من القبائل الذين اكتشفوا المدينة. هذا المثقف لأنه حتى وأنه سيخدع القرية في علاقتها مع العمودية، لأنه كان يشكل هذاك نوع ما من هو الذي كان يشكل ذلك المراسل أو خط اللقاء أو همزة وصل ما بين الفلاح الكادح والباشا والعمودية، يعني رمز النظام ورمز المستعمر الإنجليزي، لأن القصة مستوحاة من الثلاثينيات رغم أنها تناقش قضية الإصلاح الزراعي وقضية الماء والأرض في نهاية الستينات. هذا أول فيلم سيقوم من خلاله يوسف شاهين ببث نقده وعتابه على نظام جمال عبد الناصر، لأنه بالنسبة له كان خذل كل الأحلام التي كانت تخالج لا الشعب ولا العمال ولا الفلاحين في تلك الفترة، رغم الإصلاح الزراعي، رغم ذلك كل تلك الأشياء فشلت ولم تؤتي أكلها. هذا الفيلم بعده سيقوم سهيل بركة أو يوسف شاهين، لأننا نتكلم عن المخرج المصري اليوم يوسف شاهين، سيقوم يوسف شاهين بمعالجة قضايا أخرى تهم المدينة كما سنشاهد ذلك في الاختيار، ثم قضايا أخرى تهم دور المثقف في المجتمع المصري ودوره كحامل للثورة وكمجتهد وكمسؤول عن الفشل أيضا الثورة في مصر، كما سنرى ذلك في أفلام مثل العصفور ومثل عودة الابن الضال. يوسف شاهين لن يقتصر على هذا فقط، بل سيذهب خارج مصر لأنه أصبح باعه طويل وأصبح له وزن كبير في ميزان السينما العالمي والفن السابع، فسيقوم بعد ذلك باستقطاب منتجين أجانب. هذا المنتجين الأجانب سيساعدونه كثيرا في إنتاجات ضخمة جدا مثل أفلام مثل وداعا يا بونابرت، والذي الكل يعرف أنه اشتغل فيه مع ميشيل بيكولي وباتريس لوكونت كأبطال في الفيلم، ثم مجموعة من الممثلين المصريين المعروفين، ثم لو سيزيام جور اليوم السادس الذي اشتغلت في دوره الرئيسي الفرنسية ذات الأصول المصرية المغنية والراقصة داليدا. الفيلم أفلام كثيرة سيأخذ أيضا حظه في التاريخ، لأنه سيشتغل على ابن رشد، سيشتغل على الآخر، على يوسف، سيشتغل على مجموعة من التيمات التي ستعطي لأفلامه قوة وبعد تاريخي واجتماعي. ليس ذلك فقط، بل يوسف شاهين سيقدم لنا نموذج للبورتري الخاص، للأوتو بورتري ديال المخرج، لأن سنشاهد كيف سيصنع 4 أفلام يتحدث من خلالها عن تجربته في الإسكندرية، في فيلم إسكندرية ليه، ثم إسكندرية كمان وكمان، ثم حدوثة مصرية، ثم إسكندرية نيويورك، وهي 4 أفلام مختلفة تتناول أجزاء مختلفة من الحياة ديالو كفنان، كمبدع، كمخرج، كمثقف، كتائر، ثم القضايا الكبرى التي عاشها
في عند محاكماته في مجموعة من الأفلام وعند صراعه مع الرقابة في مصر إلى غير ذلك. هذا الرجل الذي صارع في البداية من أجل أن تنال الثورة حظها سينقلب على الثورة وسينقلب على جمال عبد الناصر، لأنه بالنسبة له الإصلاح لم يؤتي أكله، فكان الفشل. ثم كانت الأفلام الناقدة والثاقبة والشديدة اللهجة التي قدمها يوسف شاهين كما جاء في الأرض 1969.